مرحبا بكل من التحق بنا في استديوهات برنامج الماتينال. كما شفتوا بحذنا السي وسام بن عامر اللي هو المدير العام لشركه ليبرتا فواياج. مسيو كاليتي كما تعودتوا عليه. صباح الخير سيدي. اهلا بيك. صباح النور. شنو احوالك؟ والله الحمد لله. الحمد لله. اليوم نحكيو ليبرتا فواياج. ما نجمش نقول انا للناس وعوده ليبرتا فواياج. ليبرتا فواياج ممكن عوده لبرنامج الماتينال، اما هي قعدت في السوق الحمد لله حتى وكان فما كوفيد، على خاطر انتم ناس بروفيسيونيل حافظتوا على ليكيب نتاعكم. تحكينا زاده بالديتاي كيفاش وزدتوا طورتوا طورتوا الموقع نتاعكم، طورتوا برشا حكايات في ليبرتا فواياج اللي باش نعطيك الكلمه وتحكينا ساعه كيفاش تعداو عليكم هالعام ونص ولا العامين نتاع الكوفيد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا سعيد جدا باش نرجع الماتينال، دونك حبيت بالمناسبة نشكر لا سوسيتي دو برودكسيون اون اير برود وكذلك قناة التاسعة اللي احنا طبعا وقت وقفت العالم وقف جائحة، دونك وقفت على الناس الكل، واحنا كقطاع سياحة ضرينا وانتم كقطاع اعلام بيان ايفيدامون باسكو احنا مستشارين معاكم وامثالنا كيف يعني كانت هي يعني متراكمة، يعني الناس كلها فهمت دونك تقلقت وتعطلت، ولكن هنا في كوميم ان بون ديل مع بعضنا، وكنا انتم داعمين معنا واحنا داعمين معاكم، وتوا ان شاء الله هكا نشوفوا في امل العوده. دونك واحنا ديما متعلقين بالله عز وجل انه هو باش يفتح علينا ان شاء الله ديما. دونك سعيد باش نبقى معاكم ونرجع. اول ظهور عندي من عامين رجعت على سور لو ميم بلاتو، دونك باش جوستومون زاد كيف نتواصلوا مع المتابعين نتاعنا واحبابنا واصحابنا. احنا عائله كبيره ليبرتا ما شاء الله، تو 12 سنه، دونك ايفيكتيفمون تو 12 سنه الحمد لله. دونك ولات عائله موسعه كبيره، والعائله هذه طبعا من الاداره، من الموظفين، وكذلك من الضيوف نتاعنا ومن احبابنا اللي مشات معنا وجربت وعطتنا فينا الثقه. هذا كله الحمد لله بفضل الله، معناها هو رصيد كبير. تراكم الثقة في السنوات الكل هذية أعطانا قوة كبيرة باش قعدنا نفسيا متواجدين، وخاصة أنه احنا التجربة هذية علمتنا كيفاش ننتبهوا لكل تفاصيل المهمة للضيف مهما كان، يعني في تونس، في فندق في تونس، أو في جولة في السياحة في تونس، أو خارج تونس. ويعني مهما كانت الديستيناسيون هذية، وأصعب الديستيناسيون تعرفوا أنتم معناها نجحنا فيها بالكدا الحمد لله رب العالمين، هي العمرة والحج في تونس. ونفس الفريق هذا اللي يخدم الناس في اصعب البرامج هو بيدو اللي طور معنا ووجهناه فتره الكوفيد باش يخدم التوانسه في تونس، لانه احنا الدنيا كلها واقفه، ما فماش طيران. دونك قعدنا نخدموا في التوانسه في الفنادق في تونس وفي الرحلات الداخليه، ونجحنا فيه الحمد لله والحمد لله رب العالمين. طبعا هذايا الكل معناها يرجع للرؤيه اللي احنا نامنوا بها، وللثقافه نتاع ليبرتا اللي هي ثقافه الجوده. احنا نخدموا الكاليتي وهذا هو اللي سر النجاح الحقيقه، انه احنا نفكروا دائما للافضل، نفكروا دائما شنو يحتاج الضيف نتاعنا، شنو نقدروا نقدموا له، معناها نحسوا به هو شنو يحب بالضبط. اذا قدرنا باش نوفروها نوفروه، ما قدرناش ما ندخلوش في حاجه ما احناش قادرين عليها. دونك هذا هو سر النجاح نتاعنا، ونوفروا جميع الظروف اللي تتيسر باش بالضبط ننجحوا فيه ونكونوا متألقين وفي القمه ان شاء الله. الحاجه الباهيه زاده في ليبرتا فواياج باش نحكي كوتي اخرى خلاف لي فواياج، كان تسمح مسيو كاليتي، انه انتم الافكتيف نتاعكم الناس اللي تخدم معاكم ما فماش اللي والله هي واقفه وسياحه وهي اجونس دو فواياج وش نتخلوا على بعض العمل او غيره، لا ما صارتش الحكايه هذه والحمد لله. وثاني هام الناس اللي مستانسين يتعاملوا معاكم انتم كاجونس دو فواياج سي فغي، اما انتم الكبر والاهميه نتاع ليبرتا فواياج انه انتم موزعين كبار، دونك توزعوا حتى لي زاجونس الاخرين الموجودين في تونس، حتى هذوكم زاد قريتوا لهم حسابهم. ما قلتش انا والله عندي ازمه دونك انا كل واحد اموره، لا خممتوا في الناس الكل. صحيح. واحنا هي التسلسل نتاع تطور الامور كان عنده ممكن جات بطبيعتها كما يقولوا، لكن دائما لما تكون معناها الاستراتيجيه تتماشى مع الطلب تكون دائما ناجحه الحمد لله، ما تكونش مسقطه، ماهيش كوبي كولي. ما خديناش احنا كوبي شنو صار في عند الموديل الفرنسي ولا الموديل الامريكي وقلنا خلينا نجربوه لهنا، لا احنا مشينا مع تطورات اللي عندنا احنا واللي نحسوا فيه احنا، لانه احنا ديما بتواصل مع الضيوف نتاعنا وعلى بينا على شنو اللي يوقع في السوق. هذا كذلك معناها مهم جدا. احنا طبعا وقت اللي توقفت الطيران يعني ما عادش عندنا امكانيه باش نوفروا برامج لخارج تونس،
دونك هذا خلينا وقف الطيران ما عادش عندنا لاكتيفيتي ايريان، ما عندناش نبيعوش تذاكر طياره. دونك عندنا كان فنادق في تونس، فنادق في تونس تحتاج بلاتفورم ديجيتال، لان وقت الكوفيد الناس اديستونس من ديارها تحب تشوف تطلع على الاسعار. صحيح ثم اللي يمشي وقت اللي فتحوا الامكانيه باش تزور وتعمل اشا في لي زاجونس دو فواياج، لكن اون ليني il faut être présent و بيرفورمون. دونك لهنا احنا مشينا عملنا طورنا الموقع ويب نتاع ليبرتا، رديناه اونلاين ترافل اجنسي، فيه موتور دو ريشيرش انتيليجون انه هو يكون بيرفورمون ويعطي ديما احسن سعر. دونك ديما نفكروا في الافضل للضيف نتاعنا. دونك ونعطيو يوزر اكسبيرينس سهله، معناها باش يدخل فاسيلمون، يدخل يبحث على كلكو كليك وينجم يدفع اون ليني، والا اذا كان يحب يتفضل احدى الفروع نتاعنا دونك ينجم يقوم بهذا. وكذلك نفس الوضع اللي احنا عشناه عاشوه زملائنا الكل اللي كانوا هما يتعاملوا معنا، باسكو احنا كنا جروسيست نعطيو معناها اون ريزو دو بي تو بي اللي هو يوزع معنا في البرامج السياحيه اللي كانت خارج تونس. فبالتالي لقى روحه كما يقول انت واحد ما عندوش باش يعمر الحانوت كما يقولوا عطاء ولا حانوت وما عندوش السلعه. دونك هو شنو هي سلعته وقت الصيف تخلى عليه؟ ذكرت الكوفيد العام الاولاني والعام الثاني ما نعرفوش الفيزيون، معناها اسكو يا ريبريز ما ثماش الفنادق زعما مش يخليو الديبلاسمون بين الجهات والا لا. كانت فما بوكو دو كيستيون ما تنجمش تستثمر فيها وتتعمل تعاقد وتلتزم مع الفنادق بسهوله. دونك احنا عملنا منظومه بي تو بي، اون بلاتفورم اسمها بي برايم بارتنر، هذه متجهه للريزو داجونس دو فواياج اللي هما نعرفوهم ومستانسين بينا، ونعرفوا حتى نسيبوا لهم بطلوق، ونعرفوا حتى كيفاش نتعاملوا معاهم. معناها عاوننا نفسنا وعاوننا زملائنا اللي هما يتعاقدوا معنا من قبل من سنوات. وهذا كله اسسناه وخدمنا بطريقه انه احنا طبعا احنا بدات نفسنا ما كانش عندنا علاقه كبيره مع الفنادق قبل، ما كانش خدمتنا الاساسيه، لكن نعرفوا شكون كان يخدم معهم، تعاقدنا مع الناس اللي تخدم معاه بالجروب. فهمت. وخذينا ديما الستوك نتاعهم ديريكت. دونك احنا خذينا معناها كيما نقولوا عملنا بنينا معرض الكرام الكل، جبنا فيه السلعه تاع تونس الكل، تاع الفنادق الكل، واي واحد يطلبني على نفس الفندق يمشي نبعث له انا لي زابي هذوما ريستفول يلوج فيسع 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 على نفس الاوتيل، عند هذا وعند هذا وعند هذا، ماركات تعرفوهم كبار في تونس كلها، يبحث عليهم في الستوك نتاعهم ريال ويخرج احسن سوق. دونك فبالتالي كي نقولوا احنا راهو كي تبحث عن نفس الفندق راهو انا عندي شكون قاعد يلوج على الاسهم هذوك في اللحظه ذيك اللي انت قاعد تبحث فيها، ويخرج لك ديما لا ديسبونيبيتي لا بلو لارج، خاطر ممكن هذا يكون عنده 10 بيوت انجاجمون وفاولوا، لكن الاخر عنده على نفس الفندق موجود، والاخر عنده سعر احسن، دونك مش يخرج لك احسن سعر بالضروره احسن سعر. ويعطيك دونك اذا اكثر امكان يعطيك، هو يعطيك ديما يخرج لك احسن سعر بنفس الاوتيل. انت مش تمشي الفندق الفلاني من الى وماذا بك تاخذ احسن سوم. صحيح. يا اما باش تدور انت على 3 سيت ويب فلان وفلتان وفلتان وتبحث عندهم هما وتلوج تقيد في ورقه ولا تقيد في بقعه ولا تعمل سكرين شوت وبعد ترجع لهم. فهمت. انا مش نعمل العمليه هذه نسهلها لك عن طريق السيت بتاعي. عملناها هذه بدي ليزون ريستفول، معناها دي زابي هذوما معناها تكنولوجيا موجوده معناها في يستخدموها في الاي كوميرس بصفه عامه. دونك هذه عملناها ومشات ونجحت الحمد لله والحمد لله وسيكوريزي اتسيتيرا افيك لا كونفيونس اللي بيننا وبين لي بارتنير زملائنا الاخرين اللي هما موزعين معنا. دونك وفرنا بسرعه في وقت قصير معناها امكانيات كبيره نتاع فنادق تونس الكل باسعار تفاضليه نبيعوها احنا ويبيعوها زملائنا اللي هما مرتبطين معنا في البلاتفورم تاعنا. يعني في وقت الحمد لله رب العالمين في لي 2 سيزون اللي فات هذوما اوني توا 250 اجونس دو فواياج افيليي معنا في البي بايم بارتنر هذا في البي تو بي ما شاء الله. يعني هذوما كلهم توا يتزودوا عن طريق بي برايم بارتنر معناها في الوتله في تونس. بارك الله. منهم من اكبر الشركات اللي موجوده في تونس الحمد لله. معناها ياخذوا من عندنا لانه احنا بديناها من الاول ما عندناش تعاقد مباشر مع الفنادق. طبعا الفنادق كي سمعت بينا وشافتنا ولات قالت يا وسام انت صاحبي انت خاطر انا حبيبنا من قبل ما كنا انا كنت ادخل الانترناسيونال. دونك خذيونا تو بور لو مارشي لوكال الحمد لله. وخذينا معناها مجموعات تاع فنادق معناها معروفه برشا في تونس ولين تعاقدنا معنا ولين نوزعوا احنا طبعا على لي بلاتفورم هذوما والحمد لله خذينا مكان. طبعا احنا معناها السمعه الطيبه هذه مهمه جدا والكونفيونس معناها مهمه جدا لانه البارتنير كي يتعامل معك عنده كونفيونس فيك في طريقه سدادك في العمل نتاعك في ليكيب نتاعك اللي هي تقنيا تعرف توزع وتعرف تعطي المعلومه الصحيحه. دونك والسيبورت تكنيك
يعني انت تنجم تكون عندك بلاتفورم ممكن تعطيك معناها الامكانيه، لكن الكليون كي يمشي بفوتشر يقول ما نعرفوش هذا كيفاش يكلم في التليفون وقت اللي انت مثلا نهار 15 اوت والوتله كل مليانه. تخيل واحد هو عائلته قاعد قدام الريسبسيون يقول له لا فوتشر هذا لا ما عنديش. صحيح. لازم يلقى شكون بحذاه في التليفون يسيستي اتسيتيرا. دونك احنا طبعا الفوتشر الحمد لله يمشي اوتوماتيك باسكو الحمد لله رب العالمين الحمد لله ما عندناش حتى مشكله. وان كا او ان دي بارتنير نتاعنا مشى وعنده اي اشكال ويحتاج هو يلقى شكون من اللي مشى مثلا عند طريق واحد اخر وحاجتنا احنا باش نسيبورتيوه الحمد لله قمنا بالواجب هذا وربحنا ثقه طبعا اكثر ما يمكن من ليزاجونس دو فواياج. واهم حاجه تهمنا دائما هي السمعه الطيبه. دونك هذه اهم حاجه وهذه اللي كسبناها الحقيقه. وانا هذاك اللي هو اللي خلينا احنا نواصلوا وننظروا لقدام. معناها نتمناو ان شاء الله ترجع الدنيا خير من قبل، يكون ولا عندنا هكا احنا على الاقل فتحنا سوق جديد اللي هو سوق تونس للضيوف التوانسه والاجانب زاده. وللاجانب طبعا هو نفس البلاتفورم هذه هي فيها توتا تونيزي. فوالا. دونك احنا اون فا فيغ لا بروسبكسيون جوستومون بور لي تور اوبيراتور كي مش يرجعوا نوتامون كي يولي عندنا احنا اوبن سكاي. معناها اي واحد اوروبي ينجم ياخذ بي دافيون نتاعو. معناها فما اذا كانت تبدا عندك تعرف انت وقت ثم اوبن سكاي ما تنجم تلقى بي دافيون حتى ب 50 اورو حتى ب 80 اورو. داير موجوده حتى ترانزافيا تو موجوده في تونس. دونك هذاك تزيد معاه انت اذا كنت تلقى فرصه فونت فلاش موجوده ولا اون بروموسيون على لي زوتيل موجودين طبعا il peut la réserver ويتمتع دونك باحسن سوء. ليبرتي فواياج زاد الناس الكل تعرفها تويك اللي هي مش كان عمره وحج برك، زاد هي دوتر فواياج. الناس تويك تسال تقول لك توا شفنا انه الحمد لله معناتها بيت ربي تحلت وشفنا كيفاش ينحيوا معناها في نقولوا احنا بين العبد والعبد ينحيوا المسافه هذيك او غيره. التباعد الجسدي اكزاكتومون تنحى في مكه. دونك يقول لك ليبرتي وقتاش راجعه كيفاش نجموا ريزيرفي وشنو فما اسكو عنديش دوتر فواياج خاطر الناس زاده تحسها متوحشين يسافروا متوحشين بتربي اوكي ومتوحشين زاد يسافروا لبلدان اخرى وانتم زاد معروفين تمشيوا برشا حكايات ما عملناو وتعملناو قبل معناتها حكينا تمشيوا لمصر تمشيوا دي فواياج اورغانيزي ياسر مزيانين. دونك ليبرتا وين لهنا؟ الليبرتا ديما تعيش التجربه وتعطيك احسن تجربه ممكنه. الحمد لله. معناها واذا اعطيت برنامج معناها اعرف باللي انت راك هذاك هو الواقع. معناها ما عندكش دي موفيز سوربريز دي بون سوربريز. معناها هذه اهم حاجه. دونك العمره بيان ايفيدامون الحمد لله رجعت. احنا كان واحد كان قلبه معناها يوجعه كي يشوف معناها بيت ربي معناها وقفت الحركه فيها معناها فتره يعني سبحان الله. يعني هذه ايه من ايات الله عز وجل. يعني ربي ان شاء الله نتعظوا منها الناس الكل ونعرفوا باللي ثم معناها ثم مشكله ثم حاجه صار ثم جيحه فما ناس فقدناهم وربي يرحمنا ويرحمهم. دونك هذوما يعني ان شاء الله هذوما دي سينيول الناس ساعه باش ترجع مع نفسها على برشا اشياء. ثاني شيء اليوم رجعت الدنيا الحمد لله. يعني تو في المملكه العربيه السعوديه سيطرت على المساله الصحيه وكانت صارمه جدا في تطبيق معناها النظام الاحترازي البروتوكول الكل من اول نهار تيار. هي يظهر لي معناها خذيت قرار ووقفت معناها العمره اللي هو قرار مش سهل وخذيته في من اول معناها الجيحه. وهذا يمنع طبعا معناها كوارث كانت تكون كبيره لانه جمعوا من كل انحاء العالم ويتوزعوا يرجعوا لبلدانهم. دونك هذاك كل كان يعني يعمل يمكن كارثه كبيره معناها. والحمد لله معناها كان قرار صايب واحنا بيان ايفيدامون معناها كنا من الناس اللي التزمنا بالضوابط حتى في من ناحيه معناها من الترتيبيه اتسيتيرا. واليوم رجعت الامور اليوم الحمد لله. معناها العمليه صارت متيسره بصفه مهوله. فقط لازم يكون ثم الانسان اللي يمشي يكون ملقح ويكون تلقيح بصنف معين. وحتى اللي ما عندوش التلقيح المعين هذا احنا اذا كان ممكن في حصه اخرى نعطيه ان شاء الله هي كل مره يمكن اكثر تفاصيل. يعني هو ممكن اليوم في تونس الحمد لله تلقيح متوفره وبانواعها الكل. حتى اللي ما كان عنده مثلا التلقيح الصيني او الروسي اللي هو غير معتمد الى هذه اللحظه في المملكه العربيه السعوديه بالنسبه للمعتمرين يقدر يعمل جرعه تنشيطيه ويطلبها على الكوفاكس عادي يطلبها يعني لانه مسافر وياخذ جرعه تنشيطيه معناها من احدى الاصناف المعتمده في المملكه العربيه السعوديه هي فايزر او موديرنا او عندها نفس الشيء استرازينيكا. والا بيان سور اذا كان هو معناها فهمتي ولا من اول ماخذ الكوفيد معناها من اول كان عنده الفاكسان نتاع جونسون اند جونسون هذاك يسمح له عادي معناها مقبول. دونك
تيسرت الامور. بقى اليوم ثم الاسيستونس نتاعنا لازم تكون اكثر، متواجده اكثر. احنا لانه احنا تعرف من اول ما بدات الرؤيه نتاع 2030 احنا كنا مشاركين اصلا في الورشات اللي هي صحيح. كانت نظمت الامور هذه وشفت الرؤيه كامله اصلا وفاهمين النظام كيفاش ماشي ومتطور. واحنا طورنا مع الديجيتاليزاسيون نحكي لك عليها، طورنا باب كبير ومنظومه تو نحكي لك عليها كذلك اللي هي مش تربط مباشره مع المنصات السعوديه باش تيسر اكثر الامور. وطبعا احنا متعاقدين دائما مع الافضل في السوق اللي هو عنده معناها الطاقم البشري خاصه اللي هو متدرب باش يخدم حسب الانظمه الجديده. لانه احنا اليوم معناها توتي ما تنجمش ما عندكش سمارت فون ما تمشيش. صحيح. معناها تنجم تكون عمرك 70 سنه ولا 15 سنه، c'est-à-dire l'utilisation du smartphone elle est obligatoire. تونسي والا اي جنسيه اخرى. دونك المملكه العربيه السعوديه اليوم من اللي انت قبل ما تجيها تكون انت بياناتك كل موجوده واللي رونديفو نتاعك موجودين باش انت كي تحب تدخل في مسار نظيف ومنظم ومرتب. خفت عليك المشقه لكن خلات لك ترتيبات مسبقه. الترتيبات المسبقه احنا طبعا متعودين ومستانسين وروحنا متعلقه في خدمه ضيوف الرحمن، فبالتالي عملنا جميع الاساليب اللازمه باش نيسروا لهم الرحله الروحانيه نتاعهم ونعطيهم اكثر راحه من قبل. معناها ما تعقدتش الامور عندي انا تسهلت الحمد لانه لله. احنا لا خديتوا وقت باش عملتوا تطور في الديجيتال وتفكيرنا في الديجيتال احنا طبعا متيسر من قبل معناها ما ندخلوا حتى في القطاع نتاع السياحه. دونك احنا متيسرين لهذايا وهذا ربي يسرها التكنولوجيا هذه لخدمه البشر مش معناها بتعطي له. فما تجيش في بالك انك احنا وليت بالرونديفو كذا راهي معقده. لا معقده على اللي انت معناها ممكن اذا كان مشيت مع واحد راجل قال انا نهز ونبرمج في العمره والسماتره اللي فهمتي واللي يبداو يقول وقت نوريك وخليك تمس الكعبه وخليك كلام فاضي معناه يحكي فيه. يمكن هو يعطي في اوهام في الناس الورك هو يمكن حتى ما يعرفش يستخدم الاشياء هذه. دونك احنا ولات بطريقه اليه وطبعا احنا هذا كله نيسروه للناس ونفسروه لهم ونوفروه لهم في احسن الطرق وايسرها باذن الله. والفواياج الاخرين سيدي طبعا اسطنبول طبعا يقول اسطنبول يقول ليبرتا اليوم معناها بدون منازع يعني الاسعار لا تقبل المنافسه بجميع المقاييس الجوده. تنجم تحكي انت تقول انت بسعر اقل اما يعطيك جوده مختلفه. اما تو الناس الكل تعرف لا ديستيناسيون. طبعا احنا نعطيو لا كرياتيفيتي توجور كي نقولوا احنا اليوم ما شاء الله معناها لي فواياج حتى اللي ديرنييرمون مشاو معناها ديما اون في دي كومبيني باش العباد تكتشف لان هي تركيا اليوم من غير فيزا. برشا عباد كانت ماشيه لاوروبا وتعطلت في الفيزا دونك قالوا يحبوا يخرجوا يتفرهدوا ويتنفسوا. دونك تركيا معناها من غير فيزا هذا دافع كبير. وثاني شيء معناها حتى في الصرف معناها الناس كي تتصرف في ليساتها تنجم تقضي تنجم تشري تنجم ولو ان هي غلات راهي مهما كان لكن كوميم تقعد بالنسبه للتونسي معناها اكسيسيبل فهمتي ولا. وينجم يكتشف حتى اللي مشى مره ينجم يمشي مره واثنين وثلاثه. ومعناها اليوم طرابزون احنا تو عملنا فيها ديزاكتيفيتي اكسترا اوردينير معناها فريمون تحكي سي اوليو دالي ان سويس تنجم تمشي لطرابزون. معناها العباد تمشي سويسرا يمكن تصرف برشا فلوس ما يمكن ما يخش التاشيره باش يمشي لها. دونك الور كي يمشي لطرابزون وباسعار معناها الباكج اقل من 2000 دينار معناها ب 1800 يظهر لي بعناه ومازال متوفر توا. وعندنا اليوم توا جاي الثلج معناها تنجم تمشي معنا البورصه معناها مش بعيد على اسطنبول. وفي اسطنبول اصلا معناها ديما فما جديد يعني حتى واحد كي يمشي يتعلم حتى يشوف طريقه النظام طريقه الحياه النظافه نتاع البلديات اللي يعملوا فيها لو كومبورتمون نتاع مدرسه حتى واحد كي يمشي يتعلم اشياء ويجي صحيح. انا مش معناها راني انا ندافع على تونس اكثر ويمكن نحكي لك تخليني نحكي لك على تونس وعلى جمال تونس وعلى مناطق تونس فيها كذلك. وفرنا في الجنوب التونسي رحلات اذا كسوا راس العام ولا في المهرجان تاع دوز ولا مهرجان معناها اللي جاي الكل كيف الوطن معناها في الشمال الغربي توا تبرقه وسحر تبرقه وتوا جاي الثلج زاد في عين دراهم. دونك فرصه باش التوانسه الكل تمشي مش معناها الناس الكل اللي ما عندهاش باش تمشي للسفر ما تمشيش في تونس تمشي وافيك دو بودجي مويان معناها اذا كان 250 دينار وليلتين وبالديبلاسمون ممتاز. ولا اذا كان في حدود 400 دينار تمشي ديكوفيرت نتاع ليلتين وثلاثه ليالي في الجنوب
وتخلص بالتقسيط، معناها حتى اللي عنده عائله. لك ليبرتا معروفه التقسيط عاد موجود طبعا التقسيط نقص شويه خاطر الامكانيات ما عادش كي قبل فهمتي، لكن اكن نوفروا قدر المستطاع. شوف محلاه مسيو كاليتي كي قال لك بصراحه والله نقصت شويه في التقسيط، اما يعطيك الصحه ثم جزء متوفر بالتقسيط وثم جزء اللي ما نجموش نوفروا نفس الكميات، لانه الوضع معناها على الناس الكل صعب طبعا. دونك هذا اللي معناها مقدمين فيه. طبعا عندنا مصر، طبعا عندنا احنا دخلنا السيشيل لي فواياج دو نوس، السيشيل لان الفيزا معناها فورمولير معناها بسيط حكايه تقريبا 30 دينار، خاطر هو ماهيش فيزا سي معناها باش ياخذ اوتوريزاسيون باش يدخل الحدود ولا بيدخل الحدود، وديستيناسيون اكستراوردينير وديما الصيف عندهم تقريبا. دونك مشاو بامال دو فواياج دو نوس وتمتعوا. كيف توا معناها عندنا كينيا ومعناها مش ندخلوها دونك بيانتو بور افيك لي سافاري اتسيتيرا، وزنزبار معناها فهمتي ولا دونك اون كومبيني. دونك اون اي ان تران دو ديفلوبي دو كريي اتسيتيرا. بيان سور هذا ما نستغربوش من ليبرتا فواياج اللي كل مره تحب تجيب جديد للكليونات نتاعها وللناس الفيديل واللي مش حتى فيديل يولي فيديل، على خاطر يلقى اسعار ممتازه وديستيناسيون مزيانه، وخاصه الكاليتي مع مسيو كاليتي اللي هي ولات سيرتيفيي ايزو ليبرتا فواياج، باش نوريك اللي انتم تخدموا ياسر على البون كاليتي مسيو. بالفعل احنا طبعا ثقافتنا كما قلت لك هي الجوده وهي تقديم الافضل دائما والارتقاء بمستوى الخدمات بصفه عامه. دونك احنا دائما تفكيرنا هو باش نقدموا ما ينهض بالقطاع بصفه عامه، واحنا نبينوا ضمن علامه الجوده. علامه الجوده اللي يقول في تونس وكل ولا في العالم كل سي معروف، البيرو سيرتيفيكاتور كله معناها لو لابيل دو ريزو دو ليزو ايزو 9001 اللي هو معروف بالكاليتي تاع علامه الجوده. ومعها احنا تم اعتمادنا ونجحنا في اللوديت نتاع ليزو 10002. توا ليزو 9001 معروف فهمت يعملوه سي ان بروسيس دو كاليتي، ونعطيو احنا سياسه الجوده نتاعنا ومنشور في موقع الويب نتاعنا شنو هو سياسه الجوده نتاع ليبرتا اتسيتيرا. وهذا طبعا معناها بروسيس خذلنا معناها فتره احنا لانسيناه الحقيقه قبل الكوفيد، لكن فتره الكوفيد كانت فرصه كذلك باش كملنا فيها حتى الشباب معنا حتى اديستونس، لكن خدمنا لكن بروسيس كبير خاطر ياخذ اكثر من ديبارتمون طبعا، وهذا نجحنا فيه الحمد لله. لكن وصلنا احنا ومشينا الايزو 10002. ايزو 10002 سي لا سيرتيفيكاسيون دو كاليتي دو سيرفيس ابري فونت. هذه شركه السياحيه الوحيده في افريقيا هي ليبرتا. هذا فخر كبير طبعا احنا نشرناه وما كلمنا حتى لما حتى وزاره. انا مثلا في فواياج شنو نقصد هنا ابري فونت؟ كيف مثلا تصير لي مشكله في فواياج ولا اسيورونس ولا شنو باش يصير؟ والله سؤال ممتاز ياسر، ممتاز ياسر. شوف وقت اللي تبدا انت اون فواياج، انت خلصت فليساتك في تونس وانت صار لك مشكله في اللوتي ما عجبكش، مش هذاك اللي اتفقت فيه، والا مثلا عندك بريستاسيون ما كانتش في المستوى اللي تنتظره انت عموما تحت رحمه الشخص هذاك اللي انت خلصت. صحيح. يعني تنجم تعمل ريكلاماسيون كيما تقول بالله خلينا نعدي روحي توا حتى لا يزيدش هو يتعبني ولا تقول لك هاو حصلني توا خاطر انت باقي تحت رحمته. صحيح هكا ولا لا؟ دونك هذيك الانتيميداسيون بوسيبل في الريكلاماسيون تنجم ما تقومش بها. كي تكون سيرتيفيي 10002 عندك ان بروسيس tu le déclares dans ton site web. Tu déclarais aussi le process déclaré عند bureau certificateur ويجي يراقبك انت كل سنه باش يعاود يجدد لك ولا ما يجددلكش، يشوف كومون tu as traité les réclamations. اول ما تجيك هما ديجا بيان ايفيدامون ينجم يعملوا لك ان تيست قدام كنت سيرتيفيي. اول ما تجي ريكلاماسيون نوتيفي عندها نيميرو، فما اون ريبونس تجيك اوتوماتيكمون ويبدا السويفي. هذا احنا اصلا نقوموا به من قبل. احنا حتى اللي بيرو سيرتيفيكاتور كي جاوا معانا قالوا احنا معناها ساعة تمتعنا خذينا وعطينا، طبعا احنا تعلمنا منهم برشا، وهما كذلك خذاو معطيات اضافيه في طريقه العمل، خاصه في العمره. رحنا العمره بطبيعته وقت اللي واحد يبدا اون فواياج وناس كبار، يعني احنا عندنا ان بروسيس مهما كان المرافق مهما كان عنده بروسيس لازم يقوم به، معناها عنده زياره الغرف، عنده زيارات معناها عندنا دي بيرو معناها بيرمانون موجودين في الفنادق، وديما يعطي اي ملاحظه عنده في الفندق مهما كان حتى 5 نجوم ديما فما حاجه بان مانيش عارف انا في سباله اقل شيء معناها لازم يكون عنده حاجه ناقصه. سي سا نوتخ بريس احنا اون لو ديكلار باش هو يصلح ما يقعدش في مشكله. صح. واذا واحنا حتى الفنادق في النقاش معاه ديما نجبدولوش عنده مشاكل باش نقولوا له واش مصلحين ولا مصلحينش. دونك هذا اصلا قايمين به. دونك جاتنا احنا البروسيس دو سيرتيفيكاسيون 10002 لقينا روحنا احنا جاهزين للشيء هذا،
واحنا اصلا نقوموا به لو تريتمون دي ريكلاماسيون. دونك هذا اكثر من مرحله يعطيك، مرحله الريكلاماسيون الاولانيه باش تصلحها وتعطيك لا ترسابيليتي اذا كان انت جاوبته وهو رضى يقول لك انا رضيت، واذا كان ما رضاش الاول مره دونك عندك بروسيس الثاني اتسيتيرا. معناها حتى في جميع الحالات ديما عندك لا ترسابيليتي، وهذا يحمي حقوق كل معناها احنا يسميوها معناها لو كليون، مي انا عندي انا ديما ضيف معناها هذا هو انت في ضيافتك معناها مهما كان. دونك هذايا انا نفتخر به انا وشريك نتاعنا الكل معناها ليكيب كامله، وحتى تونس تفتخر به لانه هذايا معناها بروسيس. شكون يعملوا هذايا مثلا؟ شكون نجم يقوم به؟ مثلا فما يونيفرسيتي ليبر في تونس عملتها نفس الشيء. حتى اليونيفرسيتي ليبر ينجم التلميذ ما يشكيش باستاذه اذا كان عنده مشكله، ما يشكيش للاداره، يخاف يقول لك انا ممكن كان نشكي تصير لي مشكله. وهيك علاش هذوما سو تيب de certification et ce process de suivi de service après-vente يحميك انت يعني ديليكا. ما يمشيولوش اللي عنده بريستاسيون دو سيرفيس، يمشي له بيتيتر على ليميت اللي عامل مثلا ماكينه حاسس بس تقول لك جيب ماكينه تعطيك ماكينه اخرى لانه عنده دوره تهز الماكينه تاعها. وحياتنا توا احنا ريالمون في السيرفيس سي لو سيرفيس ابري فونت. على ليميت نجم تقول لي انا اللي بيرتا في الاكسيون هذه راهو لقيت سوم كيفك انت، ولا انت سومك يمكن زايد شويه، اما راني انا مطمئن معك انت خاطر نعرف وقت نهز التليفون نلقى شكون يجاوبني. هذا شنو نبنيو احنا. صحيح. معناها انا تجي مثلا صفاقس صغيره شويه كبيره صفاقس، لكن الخدمه خانقين رواحهم لي زاجونس دو فواياج. معناها تنجم تهبط كلكان مرسيدس اخر موديل ومعها كرني تلوج على 5 دينارات فارق في تسك الطياره، حقها طبعا وهي تعملها ا ديستانس معناها، لكن سي لو كومبورتمون. دونك السيرفيس ابري فونت مش جديد على ليبرتا فواياج كما انت كنت تحكي، تعملوا دي ريكلاماسيون قبل انتم حتى مع لي زوتيل اللي تتعاملوا معاهم، زاد حتى نحكيو فلوس. ليبرتا فواياج نتذكر انا وقت صارت الكوفيد وغيره الناس اللي كانوا في العمره ولا دفعوا فلوسهم رجعتوا وعملتوا برشا حاجات باش ما تفقدوش الكليونات نتاعكم. كنتوا ياسر اونيت اللي هي الحاجه اللي ديما يلوجها اي كليون في العالم يظهر لي، ويعطيكم الف صحه. لهنا زاد نحب نحكي على حاجه اخرى مسيو كاليتي اللي هي الستارت اب اللي عملتوها اللي خذيتوا وقت تحس الكوفيد ما مشاش بالخايبه معكم. والله هو الحقيقه هي جايحه طبعا، معناها مهما كان اما عطاكم وقت باش طورتوا في برشا حاجات. صحيح صحيح. لا معناها احنا الحقيقه ما وقفناش، معناها قعدنا ديما الامل موجود، والحقيقه وقت اللي وقفت معنا الدنيا ما وقفتش واحنا نيجاتيف برشا. الحمد لله الحمد لله بفضل ربي. الحمد لله. معناها لقينا باش شنو قاوموا وحتى الفريق اللي معانا معناها كيف معناها كان متعاون، وكلنا معناها تكاتفنا وقدمنا. طبعا احنا كي قلنا البروسيس ديجيتاليزاسيون معناها والتحول الرقمي اللي احنا قمنا به بسرعه، معناها في تحويل الموقع نتاع ليبرتا فواياج ولا اونلاين ترافل اجنسي، وعملنا البي برايم بارتنر اللي هو متخصص للزاجونس بي تو بي. زدنا هذا كله على معناها احتاجنا منظومه من الخلفيه هي اللي مش تقوم لنا بالعمليه هذه نتاع البحث وهذا الدنيا كل والربط. هذه ما هي تقنيه هي ولا سي سوليسيون تكنولوجي الموجود في تونس. فما دي سوليسيون موجودين بيرفورمون ويخدموا بهم في الوتله وفي لي زاجونس دو فواياج، لكن ما مشيتش ما جاوبتش على متطلبات هالسيستم اللي احنا فكرنا فيه. احنا بحثنا على دي سوليسيون بوكو بلو بيرفورمون، plus de sécurité et de performance في الريشيرش، et bien évidemment تتماشى مع العقليه اللي هي نحتاجوها احنا باش نقدموها يوزر اكسبيرينس، معناها الخبره اللي مش نعطيوها والتسهيلات اللي مش نقدموهم في النتيجه النهائيه للضيف نتاعنا، هذا ما يجاوبوش. فهمت. دونك الفنادق معناها الطريقه اللي يستخدموا فيها معناها للاسف بدائيه شوي، معناها متطوره نسبيا لكن ما هيش تتجاوب مع التطلبات اللي احنا ريناهم. معناها اليوم احنا نحبوا نفس الفندق نجموا نخرجوا فيه 7 8 عروض على نفس الذات، يعني تقريبا نفس الفندق كله 300 400 فندق 400 غرفه يتباع كاينه غرفه واحده تو تقريبا على ليميت يزدك في مير في جاردان هكا كله ديمي بونسيون ولا اون انكلوسيف. صحيح. انا احنا نحتاجوا باش نعطيو اكثر دي بلان غوبا ديفيرون، نجم نفس الغرفه تبيع 6 7 سيرفيس ونفس التاريخ نجم نعطيك فيه مش ان بلان تاريف مش ان تاريف ان بلان تاريفير بليزيور تاريف سور لا ميم شامبر. معناها نجم نفس الفتره نعطيك الغرفه هي بيدها بسعر لا يقبل التغيير، نقول لك هذا تاخذه اما راهو ما فيش موديفيكاسيون، يكون سعر
باهي معناها نتاع اوكازيون معناها اسيزير. ونجم نقول لك انا هذا السعر هذا راه في بروموسيون، ونقول لك اذا كان نزيد ليله اخرى انا مش نعطيك في سوم باش نحكي معاك. ومن بعد باش نجي نقول لك هذايا اذا كان السعر هذايا تحب عليه راهو تنجم تبدلو اعلى شويه، لكن تنجم تغير تبدل تنولي اخر لحظه. دونك باش نعطيك اكثر من خيار، وكذلك نعطيك اكثر من بلان غوبا. دونك على نفس الريشيرش نعطيك خيارات متعدده باش انت في نفس الريزولتا تلقاهم وتصرف فيهم. اكزامبل هذا كيف اليوم احنا طبعا المنظومه هذه كي قدمناها احنا مشينا في النظام تاع ستارت اب. ستارت اب يعني سي ان كوليج فيه ثمانيه معناها مختارين هما اللي يصوتوا على البروجي اسكو هو انوفون وسكالابل ولا معناها لازم يكون فيه معناها حاجه جديده اختراع وفي انه هو يتطور بسرعه معناها سكالابل يعني ينجم يطلع في مستوى عالمي. دونك خلينا 8 اصوات على 8 اصوات لانه هو لو بروجي انوفون خارج من الواقع نتاع السياحه اللي تحتاجها. طبعا تونس الكل تحتاج البرنامج هذا، وهو متجه للفنادق تستغل باش تطور من ادائها، يعني مش ترفع من معناها مداخيلها، يعني تولي تبحث على برامج اضافيه على نفس الغرف اللي عندها وتتصرف فيهم بطريقه اسهل ومعناها مباشره. معناها اي حاجه يفتحها مثلا باز نوتيك مسكره وتحل كان في جوان كي تحل على طول مباشره هو بالسيستم تاعو ينجم يعطي المعلومه. اللي هو شنو اسمه الستارت اب هذا ولا الابليكاسيون؟ بي برايم سي في الشركه وهي واللابيل نتاعها بي برايم تيك. واول سوليسيون من لي سوليسيون نتاعها هي عندها اكثر من سوليسيون. اول سوليسيون اسمها بي سمارت بوان ترافل. بي سمارت بوان ترافل طبعا هذا اول مره نخبروه ونخرجوه في الاعلام احنا. فهمت. مازلنا ما خرجناش لانه هو احنا مجموعه من 7 مهندسين ما شاء الله من خيره المهندسين ربي يناب علينا بهم وطوروا اشياء معناها في وقت تو تقريبا سنه اليوم يطوروا. يعتبر اللي طوروه ممتاز جدا جدا. وتو احنا في نقاشات مع جوجل وان شاء الله نولي جوجل بارتنر بيانتو. وجوجل حتى هو شيخ على البروجي ان شاء الله يكبر في ساعه. وهذا باش يعطي حلول كبيره للفنادق لي اجونس دو فواياج اونلاين ترافل اجنسيز بور لي تور اوبيراتور اي بيان ايفيدامون بور لي غوفرنمون. معناها انا الدوله اليوم كان نسال نقول بربي شنو هما لي ستاتيستيك اللي عندنا حاذين. نعطيك ستاتيستيك نتاع 2018 2019 تقريبا 2019 2021 يعطي والله نتاع 2020 خرج ولا ما خرجش يظل ما خرجش. معناها سي ديسوفون كيفاش انت تخدم تعطي وانت ما عندكش معناها اون طون ريال لي ستاتيستيك. لازم اون طون ريال تعرف شنو هو صاير باش نجم نبني عليه. مع هذا باش تبني نعطيني دي انفورماسيون انتيليجونت باش نجم نقول لك على شنو ممكن يصير. طبعا هذه السوليسيون هي فيها فرق كبيره في التريتمون دو لانتيليجونس ارتيفيسيال خاطر هي مش تولي تعطيك ادد فاليو للاوتيل باش هو ما عادش يعمل باش يبعث على الايميل بروموسيون. لا سي احنا مش نعطيوها دي بروبوزيسيون باش نقول له راهو البري نتاعك مثلا الاوتيل في تونس في تونس العاصمه وقت اللي عندك برشا معارض بحذاه شكون قاعد يبيع ويربح اكثر فلوس؟ هو لي بلاتفورم اترونجير booking.com غاليفر جي تي اكسبيديا اتسيتيرا. ما هماش دي زونتربريز موجودين في تونس، سي دي زونتربريز موجودين على ليترونجي ما عندهم حتى وجود في تونس، ما يخلصوا في حتى تاكس في تونس وهما يبيعوا ويربحوا اكثر. لوتيليي باسكو هو ما عندوش حتى اوتي تكنولوجيك باش يعطيه على الفوركاست قدامه، مش يعطيه معناها حاجه على شنو سعره كيفاش باش يكون في الفتره الامام. الوقت وقت اللي ثم معرض نتاع الكتاب، معرض الفلاحه، معارض معناها منتشره بجنبه، هو ممكن الفترات هذيك عنده طلب مرتفع ما قرالوش حسابه هو. سعره هو شوف ممكن مختلف على الطلب. طبعا البيانات اللي عندهم لي زونتربريز هذوما كيما booking.com وغيره، هذوما عندهم بيانات متطوره جدا على البيانات اللي عنده الفندق. طبعا المنظومه نتاعنا احنا باش تولي تعطيه اكثر بيانات تقرب للي يعطي فيه booking.com وغيره، لانه فما شانل مانجر بيرفورمون باش يعطيه، فما يعني اكثر من اوتي ينجم يشريه من السوليسيون هذه كي يكمل تطويره ان شاء الله. بيان سور الستارت اب هذه بقدره ربي باش نحكيو عليها معناتها يجيو برنامج ونشوفوا للناس ونوريو حتى اذا كانت تهبط ابليكاسيون في التليفونات علاش لا باش الناس تدخل وتشوف. طبعا هذه سي بي تو بي بي تو بي تصلح للدوله. طبعا لو انت مثلا اليوم الاوفيس دو باري نجم يستعملها
مثلا لو خاطر جاهز. فهمت. لو فيز دو تونيزي ممكن يستعملها ممكن لا، ما نعرفش، ما زلنا ما قابلناش يعني. فهمتي ولا؟ هذا معناها لانه هو راهو معناها دي كونتونير دانفورماسيون نجم يخدم اي سيكوريزي. داكور. اون انستون معناها تخي معناها اون انستون ريال، فهمت؟ اون طون ريال. وكيف كيف لما الفنادق الكل تخيل اليوم احنا في تونس كل منظومه تحكي بلغه. هذه لي زابي اللي حكيت لك عليهم هذوما، كما نقولوا احنا نقولوا حماله نتاع المعلومات، كما نقولوا تراكتورات تمشي وتجي ولا كميه تمشي وتجي في المعلومه. هذم احنا ايش عندنا في تونس؟ واحد يمشي يهز معلومه وفي الوسط ثم واحد يترجم له فيها باش يعاود الاخر يكمل يهزها. هذوما للاسف ما فما حتى لغه كومون. معناها كل واحد باش ياخذ اللغه نتاع الفندق هذا يحولها، اذا كان ما تعداش على نمر واحد اللي في تونس تو اللي شد السوق، اذا كان ما تعداش على الهب نتاعو يلزموا يمشي يترجمها ويعاود يضيع وقت. دونك احنا الفنادق نتاعنا باش تخرج الانترناسيونال هكا يضيعوا في الوقت. صحيح. لانه اذا كان ما عندهمش لغه موحده مستحيل، معناها ديما ثم الثواني دي فريكونس باش يضيعهم في الترجمه. هذه من نقطه من النقاط الفابليس الكبيره. طبعا الستارت اب هذه احنا لغه، احنا تو في اللونجاج ديما نقولوا احنا فينتيك، اجريتيك، ترافل تيك. ما فماش في تونس كلمه ترافل تيك اللي هي لا تونيزي سي ان بيي دو ديستيناسيون توريستيك. ترافل تيك تسمعها اكسيدونتيلمون. حتى في ستارت اب اكت اللي صاير في تونس ولي ريونيون اللي يعملوا فيهم والدنيا العالم الكل كلمه ترافل تيك ما فماش. فهمت. دونك احنا لازم بقدر ربي طبعا احنا نكونوا داعم معناها، ونتمناو احنا العباد كلها اس ديجيتاليز باش توفر اكثر خدمات وتقرب اكثر للناس اسرع وقت وفي اسرع وقت باش لا ديستيناسيون تونيزي تنجم. اليوم اير بي ان بي دوله مش دوله مانيش عارف انا امبراطوريه اير بي ان بي، الوغ كو هو راس ماله معناها كومباري راس مال نتاع مثلا اكور جروب اكور لانه مالك حيوط مالك وداخل في شركات كبيره. جوست ابليكاسيون جوست باش الناس تتعامل مع بعضها. شوف قداش ترفع من المستوى ومن القيمه. القيمه المضافه في اير بي ان بي شوف قداش ترفعت هي للدوله اللي فيها الاير بي ان بي. كيف احنا دونك لي موديل هذوما يفودغي لي زونكوراجي، يفودغي جوستومون معناها ميم معناها لا فيلوزوفي دو لا جيستيون دو توريزم اون تونيزي بصفه عامه بهيكله كامله تمشي اتجاه هكا باش على الاقل تعاونك لي ريجيون البعاد. لانه اللي عنده هو اليوم معناها ميزون دوت ولا عنده حتى كومبينغ باش يستغلوا يفودغي اون سوليسيون تكون بيرفورمانت باش توصل على الانترناسيونال. معقول جدا ويعطيك الصحة سي وسام بن عامر مدير عام شركة ليبرتا فواياج. نمشيو بحث شفت حياة.